فولكانو بركان الراب. من مبدأ انعدام الأمن والأمان في الدولة، من مبدأ ظاهرة التفجيرات كيف صار في الثورة. نبدأ نوضح لك خويا الليبي وركز على النقاط، كلام كبير وتفكير يوصل ثلاثي الأبعاد. نشرح لك الفكرة ونبداها من نقطة بعيدة، مش نرجع بيك وتاخذ مني المعلومة المفيدة. أصل الموضوع كان من الأمريكان، فكرة مدروسة خويا جت بتقسيم السودان، جت بفكرة سياسية خذها مني تحليل. دقق في كلامي وركز توا بنعطيك الدليل. مؤامرة مدروسة كانت بين أمريكا وإسرائيل، والهدف وصول لمصر واستيلاء أراضي النيل. هكي ضموها مصر خلاص راحت فيها، رجعني ليبيا توا نقسمها كيف ما نبيها. كيف يقسمها؟ بيبدأ بالفتنة الأهلية، باش تبقى شرق وغرب وهكي المنطقة الشرقية. خلاص انضمت وهكي يقدر يخش لمصر من جنوب السودان وشرق ليبيا تم الحصر. مبروك عليكم مصر ويرجع ليبيا وخير. وشن بيدير بيبدأها بالفتنة والتفجير. فجر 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 خلي الشعب يخاف. احرق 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 نهاية المطاف. اسرق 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 هالمال السايب. اقتل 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 وانضم للكتايب. سكت الشباب ال 2400 وخلي المؤتمر يهف المعاملات النفطية. بالمليارات يهفوا بالمليارات، وسعر النفط وفلوسها ترجع لك مخدرات. خمرة مسمومة لعبة مرسومة، عشان لما الشباب يذيعوا المسؤول ما تقدر تلومه. شباب ضاعوا خلاص للأسف هذا اللي صاير. امال اللي صرناها من الأول ثورة فبراير. نفس الأوضاع في عهد المقبور الشعب يعاني. متغير شي كيف عهده كيف عهد يجيبوا السيداني. تنو الميكاني انا اللي درت الثورة، تينا ثاير من الثوار اللي قلبهم على الدولة. وريني شاب واحد في المجلس حتى لو على البنا، شاطرين غير تساعدوا تعطوا في اصواتكم العد حنا. كملتوها كذب وتقولوا صار اغتيالات. كيف صار ما شفتش منكم حتى واحد مات. نهاية انتو درتوها علي اساس نزاهة، ليش تبينوا نظافتكم خلصي عليك فوقاها. ما فيش الا رئيس الارقام بس عبد الفتاح، تيريش هو الوحيد من اول اغتيال طاح. عليش اغتالوه لانه حق في الجبهة، خدم بقلبه ربه ما فكر انه يسيبها. وانتو شدرتوا خاطي سرقة والاعلام السايف، بتقولوا شفافية والمذيع مازال يدري وخايف. تتحولها قناة الخيمة باربع صوابع، ما تقدر تحولها المؤتمر بروح يتابع فيها بالفتنة هيك يبوها. ومن كثرة فرحتهم بيها لين قريب يدعموها. ما هيش بعيدة والله مش بعيدة، لو كانت قلبج على الامر تلقى حاجة اكيدة. البلاد باعوها ما تبيهم يدعموا قناة تخلك ساكت صدق غير الظلم والمأساة. صدها يا زايد طلع لك بالعزل السياسي، باش تقعد للمساحة ويفضل الكرسي الرئاسي. بصوته من شهيد وكلمة ما يمشيش هباء، شاكين بالخارج بس قدم الطاعة والولاء. المؤتمر ما ينسجم الا لما يسمعها، ما يمشيش هباء معناها جريمة هو صنعها بكل افعاله. ولا حتى بسكوته خطف قتل سرقة تفجير سجل عنه وتفوته. مؤتمر وطني اسم ماهوش عليه مسمى، في وين الوطنية خسارة هو اللي ناشر سمة. قتل القنصل الامريكي سيناريو جو الافلام، لعبة ملعوبة ما بين الاعوان وبين الاسلام. خلينا نقولوا انصار الشريعة وهيك تبان كيف اللي ارهاب وامريكا يطيروا انزال. قالوا خشوا من تشاد، قالوا خشوا من السودان، قالوا خشوا من النيجر، ما يهمش من اي مكان. يخشوا منين ما يخشوا مغيرا من اللي انت الحدود. اما دخل البلاد من شورك الجود بالموجود. قاعدين احرار بلادي ما يخطلوها، يفدوها بالدم ليبيا سقع على الامريكان يخشوها. وموتوا فيها بلادي موتوا عليها، وربي الكعبة ليبيا ما تموت دبلنا بنغازي فيها. نذكر كم يا مؤتمر كم من شهيد استشهد، نذكر كم يا مؤتمر كم ناسين المشهد. نذكر كم يا مؤتمر بالمفقودين اللي راحوا، نذكر كم يا مؤتمر بالجرحى واللي ضحوا. نذكر كم يا مؤتمر كم من ابن يتم، نذكر كم
نذكركم يا مؤتمر كم من صاحن تحطم، نذكركم يا مؤتمر كم امرأة أرملت، نذكركم يا مؤتمر كم من جيزة كملت، نذكركم بالجريح اللي قريب يجيف، ولا بولد المسؤول اللي في ماليزيا سيف، نذكركم يا مؤتمر بالشيخ المفتي الفاضل نهاجي زيد لجانب والشاب اللي بيعاضل، نذكركم يا مؤتمر شو صار في جامعاتنا، عطوا فلوس للشباب يجوز يسروا بناتنا، نذكركم يا مؤتمر كم نسيم الجرحى، نذكركم كم عائلة ليبية ناس يا فرحة، نذكركم يا مجلس كم ساير يده مقطوعة، نذكركم يا مجلس كم ساير رجله مبتورة، نذكركم كيف عايشين اصحاب الدخل المحدود، نذكركم يا مؤتمر كيف مفتوح الحدود، نذكركم يا مؤتمر بالفوضى والتهميش، نذكركم يا مؤتمر ونقول لك وين الجيش، ونزيد نذكركم بانعدام الامن والامان، نذكركم يا مؤتمر بالقسم والحلفان، ونذكركم يا مؤتمر ونقول وين الدستور، ونذكركم بالكرسي وباللي صاير للمقبور. ننهي كلامي تحية شكر للصاعقة علي كل اللي بذلتوا على المجهودات الفائقة، الله يحفظكم خوتي الله يحفظكم، ندعي للخالق ربي السلام ديما مرافقكم.